آثار الثقافة الحورية في التراث الشرق أوسطي. الكاتب الدكتور سوزدار ميدي. الجزء الثاني. نذكر فيما يلي الأصول الحورية لبعض الأسماء الجغرافية في غرب آسيا. أولاً، اسم سوريا. كنا قد ناقشنا موضوع علاقة سوريا بالحوريين في كتاب مملكة ميتاني الحورية، وأكدنا النتائج التي كنا قد توصلنا إليها حينذاك بأدلة جديدة وقوية في الدراسة اللاحقة التي ناقشنا فيها العلاقة بين السوبرين والآشوريين، وفي الدراسات التي نشرناها بشأن دين ميثرا مهر الشمساني. وتوصلنا إلى ما يلي: 1. كان الدين الشمساني سائدا بين جميع أسلاف الكرد منذ العهد السومري، وفي العهود الميثولوجية الأولى كانت الشمس هي الإله. ومع تطور المعرفة والوعي والقدرة على التمييز بين ما هو حسي مادي وما هو فكري تجريدي، وظهور بواكير الديانات العليا اليزدانية مثلا، أصبحت الشمس رمزا إلى الإله الأعظم والأوحد. اثنان، من صيغ اسم الشمس العادية عند الآريين الشرقيين النصف الشمالي للهند ضمنا إلى كردستان وآسيا الصغرى ضمنا هو مهر ميثرا ميدرا هور سور. وفي صيغه الدينية هو مهر ميثرا آهورا آخورا آسورا سورياش. 3. كان اسم الإله الشمساني سور آسور سورياش، هو السائد في الثقافة السوبرية والحورية الميتانية. ومر في دراسات سابقة أنه منذ أواخر الألف الثالث قبل الميلاد كان النفوذ الحوري الثقافي والسياسي يمتد من جنوب كردستان إلى آسيا الصغرى، النصف الغربي من تركيا حاليا، وإلى سواحل البحر الأبيض المتوسط، بما فيه النصف الشمالي من سوريا الحالية. مملكة ميتاني الحورية. ومر أيضا أنه حينما سيطر الرومان على آسيا الصغرى في القرن الأول قبل الميلاد كانت توجد هناك 3 ممالك كردية حسب ما ذكر مهرداد إزادي، وهي مملكة كابادوكيا ومملكة كوماجينا ومملكة بونت، وكانوا من أتباع الدين الشمساني. مهر هور سور. ممالك كردية في زمن الرومان: مملكة بونت، مملكة كابادوكيا، مملكة كوماجينا. شرخا فلك مدقرن نماتنا ضوي عمره من
4. الآشوريون هم في الأصل مزيج من السوبرين الآريين سكان سوبرتو الأصليين ومن الأموريين الصحراويين الذين غزوا سوبرتو في القرن 19 قبل الميلاد. واسم الأشوريين مستمد من اسم الإله الآري آسور، وكان الإله الوطني في سوبرتو قبل الغزو الأموري، وظل كذلك، لكن تحول اسمه إلى آشور بحسب النطق الأكادي الأموري، وتحويل حرف سين إلى حرف شين، ودمجت بعض طقوس الإله البابلي مردوك في ميثولوجيا الإله آشور. 5. حينما دون المؤرخون الإغريق المعلومات المتعلقة بشعوب آسيا الصغرى وميتانيا بما فيها سوريا الشمالية، أطلقوا على تلك الشعوب اسم سوريان لسببين: الأول للدلالة على أن سكان المنطقة التابعة دين الإله آسور، والثاني للدلالة أن المنطقة كانت تحت نفوذ الإمبراطورية الآشورية. 6. صنف الكتاب الإغريق السوريين ضمن فئتين: السوريون البيض وهم القاطنون في آسيا الصغرى وخاصة في كابادوكيا، والسوريون السمر وهم سكان النصف سوريا الشمالي. وحينما سيطر الرومان على البلاد التي تعرف الآن باسم سوريا، لبنان، فلسطين والنصف الغربي من الأردن، أطلقوا عليها جميعا اسم ولاية سوريا. المصادر: كتاب السومريون المؤلف سامي سعيد الأحمد، الصفحة 29. المصدر الثاني: كتاب فتح العربي للشام، المؤلف جورج مرعي حداد، الصفحة 6. 7. في عهود الخلافة العربية حل اسم بلاد الشام محل اسم سوريا، ولا مجال الآن للبحث في تفاصيل هذا الاسم شام، وظل هذا الاسم سوريا غائبا في العهود السلجوقية والأيوبية والمملوكية والعثمانية، وأحيي من جديد في القرن 19 مع قدوم البعثة الأركيولوجية والتبشيرية الأوروبية إلى غرب آسيا، وبموجب اتفاقية سايكس-بيكو سنة 1916 أطلق اسم سوريا على الدولة السورية الحالية. هذه باختصار رحلة اسم سوريا عبر 3000 عام، بدءا من كونه اسما للإله السوبري الحوري آسور، وانتهاء بكونه اسما لدولة مستعربة، والأدلة على ذلك كثيرة، وقد أوردناها مفصلة وموثقة في الدراسات التي نشرنا بشأن السوبرين والأشوريين والحوريين والدين المترائي. ثانياً، اسم نهر أورونتس العاصي. يتكون هذا النهر من مجموعة ينابيع في سفوح سلسلة جبال لبنان الغربية وسلسلة جبال لبنان الشرقية، ويدخل سوريا متجها شمالا عبر سهول محافظة حمص وحما، ويعبر السهل عمق جنوب غرب سهل جومة في منطقة عفرين غرب كردستان، ويتحد بنهر عفرين والنهر الأسود القادمين من الشمال، ويصب في البحر الأبيض المتوسط عند خليج السويدية في لواء اسكندرون داخل تركيا. نهر هوران العاصي. وكان المصريون القدماء يسمون هذا النهر أرونتي، وسمي في بعض المصادر الإغريقية أورونتس، وأطلق عليه المستوطنون المقدونيون في مدينة أبامي اسم أكسيوس، والمدينة واقعة على ضفة النهر.
ولعل اسمها واسم النهر نسختان من اسمين في البلقان، وهذه عادة معروفة عندهم. وسمي النهر بالعربية العاصي، والأرجح أنه معرب من الاسم المكدوني أكسيوس، وليس باعتبار أنه سار من الجنوب إلى الشمال بعكس بقية أنهار سوريا كما يشاع. وورد في بعض المراجع أن اسم هذا النهر أرونتي أورونتس غامض، لكن إذا أخذنا الحقائق الجغرافية والديموغرافية والثقافية في الألف الثاني قبل الميلاد بالحسبان، فسيتضح أن اسمه يرجع إلى اسم شعبي حوري هوري أوري الذي كان يقيم على ضفافه. وسبق أن ذكرنا أن النفوذ الحوري ديموغرافيا وثقافيا كان سائدا في النصف الشمالي من سوريا إلى حمص، ثم أصبح نفوذا سياسيا خلال العهد الحوري الميتاني في القرون 15 14 13 قبل الميلاد. وكان النصف الشمالي من سوريا جزءا من مملكة ميتاني. ذكرنا تفاصيل ذلك بالأدلة الموثقة في كتاب مملكة ميتاني الحورية. وبناء على تلك الحقائق الجغرافية والديموغرافية والسياسية المؤكدة، يصبح من المنطقي أن يكون الاسم الأصلي لنهر أرونتي أورونتس مشتقا من اسم الحوريين هوران أوران. وجدير بالذكر أن زيادة حرف ألف نون في الأسماء تدل على جمع في اللغات الآرية الشرقية بما فيها اللغة الكردية، وهكذا فاسم أرونتي أورونتس يعني نهر هوران أوران، وتحول عبر الترجمة إلى صيغة أورونت أورانت. والحقيقة أنه حينما أطلق المصريون اسم أرونتي على النهر، كان النصف الشمالي من سوريا بما فيها نهر أورانت ضمن مملكة ميتاني الحورية. ثالثاً، اسم الكنعانيين. في الألف الرابع قبل الميلاد كانت المنطقة التي تسمى الآن العراق وبلاد الشام، سوريا، لبنان، فلسطين، الجزء الغربي من الأردن منطقة تنافس وصراع بين أقوام الصحراء في شمال الجزيرة العربية وأقوام جبال زاغروس وجبال طوروس أسلاف الكرد. وحوالي عام 2500 قبل الميلاد وصل الصحراويون الأكاديون إلى العراق، ووصل أقرباؤهم الأموريون إلى بلاد الشام، وعرف الفرع الذي سكن في فلسطين باسم كنعان. ويفهم من أحدث الآراء أن أصل كلمة كنعان غير سامية، أي أنه ليس عبرانيا ولا أموريا ولا آراميا ولا عربيا، بل هي كلمة حورية الأصل كنكي كنجي بمعنى الصباغ الأرجواني. المرجع أحمد الدبش، كتاب فرعون وموسى في جزيرة العرب، الصفحة 74 إلى 75. يقول المؤرخ وأستاذ اللغات السامية السوري الدكتور أحمد هبو: النصوص الحورية تسمي كنعان كناجي. المرجع أحمد هبو، تاريخ الشرق القديم، الصفحة 105. ويقول المؤرخ المصري الدكتور أحمد فخري: وقد حاول بعض أساتذة الساميات الدراسات السامية تفسير أصل اسم كنعان بأنها مشتقة من أصل سامي، ولكن الرأي المقبول الآن من أكثر المشتغلين بهذه الدراسات هو أن أصل كلمة كنعان غير سامي، ويرجعون اشتقاقها إلى كلمة هندو-أوروبية في اللغة الحورية تعني الصبغة القرمزية. إذ كانت هذه المنطقة تشتهر بهذه الصبغة عندما اتصل الحوريون بتلك البلاد في القرن 18 أو 17 قبل الميلاد. المرجع أحمد فخري، دراسات في تاريخ الشرق القديم، الصفحة 107 هامش 1.
رابعاً، طريق حور الكبير. يقول المؤرخ المصري الدكتور سيد القمني: نعرف من الوثائق المصرية أن الطريق الدولي الحرب الكبير إلى فلسطين كان يعرف باسم طريق حور الكبير. سيد القمني، النبي موسى، الصفحة 217. وكان ذلك الطريق يقع بين مدينة غزة في جنوب فلسطين وشمال شرق مصر قرب ساحل البحر الأبيض المتوسط، وكان طريقا للتجارة وعبور الجيوش. وماذا يعني أن يحمل طريق دولي حربي بين قارتي إفريقيا والآسيا اسم الحوريين؟ أليس ذلك دليلا على وجودهم الكثيف في سوريا وفلسطين ونفوذهم السياسي والتجاري حينذاك؟ الكاتب الدكتور سوزدار نيدي، الأربعاء 2 مارس 2016. إعداد سردار رامان.